كيسي والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله رياض برش بارك الله برش تقليل والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الله أكبر ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله إن شاء الله جيد. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر الله وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. ما شاء الله ما شاء الله.